بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أرحب بكم. أنا أرحب بكم. إني سعيدة جدا بلقائك. إني سعيدة جدا بلقائك. أنا أيضا سعيدة برؤيتك. أنا أيضا سعيدة برؤيتك. يا لها من مفاجأة سارة. يا لها من مفاجأة سارة. لم أرك منذ مدة طويلة. لم أرك منذ مدة طويلة. لقد افتقدتك كثيرا. لقد افتقدتك كثيرا. لقد اشتقت حقا إلى رؤيتك. لقد اشتقت حقا إلى رؤيتك. أبلغ تحياتي إلى جميع أفراد عائلتك. أبلغ تحياتي إلى جميع أفراد عائلتك. أشكرك أشكرك. شكرا شكرا شكرا. شكرا جزيلا. عفوا عفوا. العفو العفو في رعاية الله. في رعاية الله. رافقتك السلامة. رافقتك السلامة. رحب. رحب سعيد. سعيد. لقاؤك. لقاؤك. مدة طويلة. مدة طويلة. تحية. تحية. أبلغ. أبلغ. اشتياق. اشتياق. عائلة. عائلة.